اليوم واقع اختيار le bureau d'études التونسي حسب bien sûr un appel d'offres تعمل. لإعادة النظر. باش يعمل، مش باش يعمل une étude جديدة جامله معناتها d'impact. واحنا اختيارنا هنا تو باش نعطيك كتوجه سياسي باش نقدموا au fur et à mesure بالتقدم معناتها نتاع احنا بيدنا الحديث والمفاوضات في مستوى وطني مع كل المتدخلين السياسيين، مع المجتمع المدني، الناس الكل باش نتحدثوا مع بعضنا وباش نرى اذا غدوه الناس الكل اتفقت انه ماشيين في ثنيه في مصلحة تونس، لانه هذيك هي احنا باش نبداو واضحين، احنا مصلحة تونس هذيك هي اهم شيء بالنسبة لنا. اذا لقينا الناس الكل ماشيين فيها تو نمشيو فيها. وخاصة كان تسمح لي اخر حاجه، ريت هذا الكل معناتها اللي باش نتحدثوا فيه وباش نقدموا فيه وباش نتفاوضوا، في الاخر هذا اللي باش يصير باش نحطوه في un document باش نقدموه لمجلس النواب. معناتها غدوه كيف كيف باش يعاود باش يتناقشوا. اذا نحكي لكم وصلنا له نجموا نوصلولوش.